السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ بخير ان شاء الله، يا ربي تكونوا باحوال جيده. اليوم غنشارك معكم واحد الرغايف بالتفاح اللي كيجيو رائعين في المذاق. نتمنى يعجبوكم وتجربوهم. يعني هذه هي قيت التفاح، علاش لا ما نديروش. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. وللعجين انا غادي كنحتاج واحد زلافه ديال الدقيق الفورص اللي غنغربلوه بطبيعه الحال. هنا عبرت بهاد الزلافه وهاد القياس، واللي بغى يضاعف الكميه يمكن ليه انه يضاعفها. غادي نغربلوه واللي غادي نضيف معاها واحد الفاني، واحد الساشيه ديال الفاني، كذلك واحد المعلقه صغيره ديال السكر حبيبات اولا سكر خشن سنيده، والقليل من الملح. وغنضيف الماء عادي، ماء ضروبيني، هو باش غادي نجمع العجين ديالي. صافي غنجمع هاد العجينه من بعد ما تجمعات لي العجين غندلكها واحد شي شويه صافي، وغنوضعها في بلاستيك غذائي ترتاح وتطلق راسها، يعني تقريبا واحد الساعه د المكانه هكا ترتاح، وندوزو ان شاء الله نشكلوها. من بعد ما ارتحت ليا العجين ديالي فانا غنحيدها باش نشكلها تقريبا واحد المده ديال ساعه. واللي عنده هذا سميتو يمكن اكثر ما ارتاحت اكثر ما كتعطي نتيجه زوينه. هنا نقطع الكويرات صغار، يعني نحاولوا نديروهم قد نحاولوا نشكلوهم. نجيب واحد اللاطه، واحد البلاطو وغادي نوضعهم، يعني نحاول نقدوهم على هذا الشكل هذا. صافي من بعد ما شكلتهم فانا غندهنهم هنايا بقليل من الزيت النباتيه. هنا تقريبا خرجت ليا 16 الحبه، يعني راه الخير والبركه. واللي بغى يضاعف الكميه طبيعه الحال يمكن ليه يضاعف
الدقيق وغادي يخرج ليه كميه كثيره. فانا هنا شكلتهم هكا صغار، نعاودو نغطيوهم يرتاحوا لينا. على ما نوجدوا باقي المكونات. بالنسبه للتوريق فانا غنحتاج واحد المعلقه ديال دقيق الفورص، وغادي نضيف معاها واحد المعلقه ديال الزبده، اي زبده عندنا الا كانت حيوانيه او نباتيه. عندي معلقه. وغنضيف معاهم واحد 4 المعالق ديال الزيت النباتيه. صافي، غادي نخلطهم مزيان حتى نحصل على واحد الكريمه على شكل كريمه. وبها باش غنورق هاد الرغيفات ديالي. نخدمو مزيان هذيك الزبده. صافي حتى كنحصلوا عليها بهذا الشكل هذا، كنوضعوها جانبا. صافي، غنبداو بالاولى باستعانه بزيت نباتيه طبيعه الحال. نديرو شويه الزيت وغنبداو نشكلوا فيهم. غنحاولوا نرققوها حتى يبان لينا تقريبا سطح العمل. صافي، وغادي نبقاو نورقوا ونوضعوا هاد الخلطه هذه اللي عملنا. صافي، ونشكلوها على شكل ظرف او على شكل مسمن كما كنعملوا المسمن ديالنا العادي. حنا كنشكلوا، حنا كنوضعوا هذا الخليط باش تجينا مورقه وتجينا هكا. صافي، ونوضعوها جانبا. ناخذوا الكويره الثانيه ونبقاو على هذا الشكل هذا حتى كنساليو الكميه كامله اللي عندنا. ونتلاقاو بعد قليل. من بعد ما سالينا التشكال ديالهم، هنا غندوزو غناخدو تفاحه غادي نقيوها، غنحيدو لها القشر ديالها. هكا، وغادي نحاولوا باش نخويوها من الوسط، نحيدو لها الزريعه ديالها هكا غير براس السكين، اولا اللي عنده هذاك الموس الدائري اللي كيخوي لنا باش كنخويو الخضر ديالنا
يمكن لي يستعملوا. انا غنستعمل هكا غير الموس، غير براس الموس كنخويو هذاك اللوك ديال التفاح ديالنا، يعني كنمشيو معاه غير بشويه بشويه. حتى كنخويوها بحال هكا. صافي، وكنقطعوه رقيق على شكل دائري كما تشوفوا معايا هكا. بحال هكا. وعندي تفاحه اخرى اللي قطعت وقشرت، غنحيد ليها حتى هي اللوب ديالها والزريعه ديالها، وغنقطعوها هكا مرصوات يكونوا صغار على هذا الشكل هذا. هادو هما باش غادي نسدو الرغايف ديالنا. بحال هكا. وفي الاناء الثاني غادي نوضع فيه هنايا سنيده او سكر حبيبات، واللي غنسمو غنضيف معاه كذلك واحد الساشي ديال هكا بالمعلقه كبار حتى 3، واحد الساشي نسمو بنكهه الفاني. وندوزو باش نشكلو الرغيفات ديالنا. غناخدو الاولى وغادي نشكلوها غناخدو قطعه من التفاح صافي كنجمعوا ليها الاطراف ديالها وكنسدوا هذه القطعه هذه الصغيره ديال التفاح كنوضعوها في الوسط، وكتجي هذا هو الشكل ديالها. كنوضعوها في صفيحه الفرن. هاد الاثناء كنكون انا شاعله الفران كيسخن، وكيطيبوه على درجات حراره 180 تقريبا من الفوق ومن التحت، ونتلاقاو بعد ما يخرجوا ان شاء الله من الفران. وهذا هو الشكل النهائي من بعد ما خرجناهم من الفران. كنخليوهم يبردوا مزيان هكا. كيجيو مقرمشين، شوفوا القرمشه. ومن الداخل كيجيو معلكين ومذاق بنين بنين بنين. جربوهم صدقوني غادي يعجبوكم ان شاء الله. الضياف، المناسبات، الاعياد ان شاء الله غادي يجيو واعرين. انا غادي نزينهم كذلك بالسكر الثقيل
غندير لهم رشيشه هكا بسكر ثقيل. وكتبقى طريقه تزيين على حسب الرغبه ديالكم. نتمنى يعجبوكم وتجربوهم، علاش لا. وما تنساوش تدعموني باللايكات وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو الفيديو مع الاقرباء ديالكم والاصدقاء ديالكم ان شاء الله. والى اللقاء في فيديو قادم.